لحظات من الشوق الخفي وجنون من الشوق الفاضح تبعثرنا كأوراق الربيع، ونتمايل وننحني كعود عار أثقله الانتظار بشوق قاتل. فعندما تبدأ قلوبنا بعد شهور الانتظار شهرا شهرا بل يوما يوما، والساعات تأبى الانصرام، يا شراع الحياة ومأوى لهفتنا، يا رمضان يا متنفس نبضنا، حروفنا ترتعش أمام روحانيتك كطير يشكو شدة البرد، صدورنا ثائر فيها الحنين إليك، ولم نستطع ترويضها حتى مطلع هلالك. يا خير الشهور اقترب منا وأسكننا ركنا من سماوات طهرك، افتح لنا مساحات من طهر السماء وأسكننا زاوية من زوايا النقاء، وأضئ ظلمات الأمس بشروقك على قلوبنا أيها الغالي. دعنا نتنفس صفاءك ونعيش روحانيتك بقلوب يملأها جمالك جمالا. يا أعذب الشهور دعنا نشرب من كأس الأحلام نقاء بك، واجعلنا نتساقط كزخات مطر على طهرك، لنودع عتبة البكاء ونفيض بدمع يغسلنا ويطهرنا من الذنوب والخطايا. فثقل تلك الشهور نرميها على مستودعك يا رمضان لتمحوها، ويشفع قرآنك لنا أمام رب كريم.